السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن انتشار وباء في أوروبا وفي الولايات المتحدة الأمريكية عن الالتهاب الكبدي الحاد. طبعا بالنسبة لهذا الالتهاب احنا مش عارفين سببه بالظبط. فالتطور الخطير ان حصلت حالة وفاة لطفل. طبعا بالنسبة للمرض هو بدأ في انجلترا. ابتدت الحالات تظهر في اسكتلندا وفي المملكة المتحدة وفي ايرلندا، ولكن احنا فوجئنا ان في خلال الاشهر الماضية ان ابتدت الحالات تظهر ايضا في اسبانيا وفي هولندا وفي الدنمارك، وابتدت تظهر في حوالي 10 دول اوروبية. وحتى الآن تم رصد حوالي 170 طفل مصاب بهذا الوباء. طبعا وفاة أحد الأطفال ده علامة خطيرة على قوة الميكروب. لسه احنا مش متأكدين إذا كان ده فيروس ولا لأ. مش عارفين نوع هذا الفيروس ايه، لأن احنا لما بدأنا نعمل فحوصات لقينا ان هذا الوباء المنتشر ليس فيروس ايه الكبدي، ليس فيروس بي ولا سي ولا دي ولا اي. حتى الان احنا مش عارفين نوع هذا الفيروس، ولسه مش متأكدين هل هو نوع من انواع التسمم البيئي ولا لا. طبعا احنا بنلاقي اعراض عند هؤلاء الاطفال. اولا المرض ايضا بيصيب الاطفال من سن شهر وحتى سن 16 سنة. الجديد في الموضوع ان هذا الوباء بيؤدي الى آلام في البطن، قيء وغثيان واسهال متكرر، وبعد كده تظهر علامات اصفرار في العين وفي الجلد. طبعا ابتدينا نعمل فحوصات نلاقي ان انزيمات الكبد عالية جدا، لدرجة ان 10% من هؤلاء الاطفال هيحتاجوا ان احنا نعمل لهم زراعة كبد. ده معناها ان في حصل التهاب شديد في الكبد، وان الخلايا الكبدية ماتت. ده ما بيحصلش عادة إلا في حالات نادرة من فيروس إيه الكبدي. وبعض الأحيان بتظهر هذه الحالات لما يكون الشخص ده واخد أسبرين في متلازمة راي. ودي طبعا حالات نادرة، لأن احنا عادة ما بنديش الأسبرين للأطفال. طبعا احنا حتى الآن لم تتكشف الأمور، وما قدرناش نعرف بالظبط طبيعة هذا الفيروس أو نوعية الإصابة وسببها. لكن احنا في بلادنا العربية لازم نحذر، لأن منظمة الصحة العالمية بدأت في إرسال تحذيرات لكل دول العالم إن ابتدى يحصل وباء لسه مش معروف، وبدأنا نترصد هذه الحالات في مستشفياتنا. طبعا احنا عارفين ان العالم كله اصبح قرية واحدة. بمجرد ما بتظهر اي حالات في اي دولة في العالم توقع ظهورها في اي مكان في العالم. احنا شفنا في حالات كورونا لما ظهر الوباء في الصين، بعض الدول قالت ان هو صعب ان هو يوصل لها. على طول ما فيش اسابيع او شهور لقينا المرض انتشر في كل انحاء العالم. وبالتالي احنا بنطلق تحذيرات لكل دول العالم ان هي تبتدي تاخد بالها، وخصوصا الدول العربية. الاطباء في المستشفيات وفي العيادات يبتدوا ياخدوا بالهم كويس. اي طفل عنده علامات قيء او اسهال او الام في البطن او غثيان مع بداية ظهور اصفرار في العين او في الجلد،
لازم نبلغ السلطات الصحية فورا، لأن ده ممكن يكون بداية ظهور الوباء في بلادنا. طبعا زي ما احنا عارفين، الدول الأوروبية ابتدت تاخد إجراءات وقائية قوية على أساس إن هي تمنع من انتشار هذا الفيروس أو هذا الميكروب. طبعا في بعض السلطات الصحية والتقارير بتقول ممكن يكون الأدينو فيروس أحد أسباب هذا الوباء، لكن حتى الآن لم تتأكد هذه المعلومات. في فحوصات وفي بحوث ابتدت تتعمل على هؤلاء الأطفال عشان نقدر نعرف بالظبط ايه سبب هذا الفيروس او هذا الوباء. لكن نحب نلفت النظر ان فيروس ايه الكبدي بينتقل عن طريق الطعام والشراب الملوث. يعني لو الطفل عنده الميكروب ممكن ينقله عن طريق التبرز، وان هو ما غسلش ايده كويس، وبالتالي ممكن ينقله للطعام او الشراب او الادوات او اللعب بتاعته. ده في حالة الالتهاب الكبدي اللي هو من نمط ايه. لكن هذا الفيروس الغامض لسه احنا مش عارفين السبب بتاعه ايه بالظبط، ولكن لازم ناخد الاجراءات الوقائية، غسيل الايدي، لازم نهتم بان الطعام والشراب يكون من مصدر امن. مهم جدا ناخد بالنا من الاجراءات الوقائية، وناخد بالنا من النظافة الشخصية. واي طفل مصاب لازم يتعزل فورا حتى لا ينتشر المرض في الحضانة او في المدرسة او حتى لاخواته. مهم جدا ان هؤلاء الاطفال الاكل بتاعهم يبقى صحي عشان ما ينتشرش المرض ما بين الاطفال وبعضيها. ايضا احنا زي ما اتفقنا ان هو مرض بيصيب الاطفال، لكن حتى الان لم تظهر حالات في الكبار حتى وقتنا هذا. زي ما قلت لكم، وفاة طفل عنده هذا المرض الغامض ده بيدي رسالة تحذيرية لكل العالم. لازم ناخد بالنا كويس، لازم نعمل الإجراءات الاحترازية والإجراءات الوقائية، ونعزل أي طفل ربما يكون مصاب بهذا الفيروس الغامض. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.